المظاهرات والاعتصامات والإضراب عن الطعام وغير ذلك من الأشياء المستخدمة حاليا للضغط على الحكام أو غيرهم، الصحيح أن هذه لا تجوز، ليست من دين الله في شيء. هذه المظاهرات مفاسدها أعظم من المصالح المرجوة منها. من هذه المفاسد التي تقع في هذه المظاهرات هي اختلاط الحابل بالنابل، أن يختلط الناس رجالها بنسائها بأتقيائها بفجارها، خلطة. هذا أمر. الأمر الثاني، يقول هذه الأمور أولا يعني يتم تسيير الشارع، يعني إثارة الشارع، أهل الشارع، الناس اللي هم بالشارع. أول شيء ناس تقود الشارع، ثم إذا نضجت كملت قاد الشارع الناس. صار بعد ذلك صار أهل الشارع هم الذين يقودون والعياذ بالله. أنها تصير فوضى بعد ذلك، بعد تصير فوضى فالشارع هو الذي يقود، ويبقى اللي صوته أعلى واللي أنشط وكذا هو الذي يقود الناس في مثل هذه المظاهرات. لا يمكن إيقافها بعد ذلك إذا اختلط حابلها بنابلها. فأولا الناس تقود العوام لجمعهم إلى هذه المظاهرات، ثم العوام هم الذين يقودون الناس بعد ذلك. وانظر أنت إلى قيادة العوام كيف تكون. ولذلك طلحة بن عبيد الله كمثال في معركة الجمل، لما خرج هو والزبير وأم المؤمنين عائشة وعبد الله بن الزبير وغيرهم، لما خرجوا لقتال قتلة عثمان رضي الله عنه، يعني جمعوا الناس في مكة، ثم بذلك انطلقوا إلى البصرة واجتمع إليهم أهل البصرة، طيب، حتى يقاتلوا قتل. لكن لما هاجت الحرب وبدأت بعد ذلك صار طلحة والزبير وعائشة يريدون أن يوقفوا الحرب فلم يستطيعوا. وقلنا قبل قليل كلام طلحة رضي الله عنه لما قال: ذبان طمع وفراش نار، يأمر الناس أن يوقفوا القتال فلا يلتفت إليه أحد. خلاص انتهى الأمر. صار ليش؟ لأن صار هؤلاء هم الذين يقودون الآن، لأنها هاجت الأمور. فهذه المظاهرات أولها تهييج للناس، وآخرها الناس هم الذين يقودون، أعني عامة الناس. ثم الأمر الثالث من مفاسد هذه المظاهرات أنها تختلط الرجال بالنساء، وقد تحدث في هذه المظاهرات ما لا تحمد عقباها من هذه الخلطة السيئة حقيقة بين الرجال والنساء. ثم كذلك، وهذا حاصل تقريبا في كل المظاهرات، أن الذي لا يريد هذه المظاهرات وهي الدولة مثلا أو غيرها التي قامت ضدها هذه المظاهرات، تدخل في ثنايا هذه المظاهرات من يريد الإفساد، فيقتل أحدا أو يضرب أحدا أو ما شابه ذلك من الأمور، ثم تهيج. ثم الأمر الخامس أنه في كثير من هذه المظاهرات أن يحدث فيها إفساد أموال الناس، من تكسير السيارات والمحال وسرقتها وغير ذلك من الأمور، يعني أمور كثيرة حقيقة لا تحمد عقباها من هذه المظاهرات. عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمؤمن من أمنه الناس على دمائهم وأموالهم، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه،